قل للخشوع أتاك شهرك فالتزم قربي، وأدهشني بنورك في الظلم، واستل مني كل إيمان، وقم بادر بإحسان، ووقتك فاغتنم، واترك وساوسك القديمة جانبا، فالعشق في الرحمن يحتاج الهمم، واصنع نهارا فيه ترتيل الهدى، أزكى الفوائد أن يقول لك استقم. رباه بلغنا الصيام بشهره، رمضان لا حرمان فيه ولا سقم، واطرد وباء أغلقت جراءه كل المساجد والحنين لها اضطرم. يا رب لا تترك عبادك هكذا يتوسلون ويحرمون من النعم، فقلوبهم مشتاقة لم تصطبر حبا بشهر البر ينبوع الكرم، كل الخواطر دمعها وسكونها تدعوك خاشعة بحبلك نعتصم. تالله يا رمضان عيشك طيب، سيزول بأس الضر ينزاح الألم، ونقوم ليلك في المساجد خشعا ونصوم قد غرب البلاء ونبتسم، وتعود أرض المسلمين طهورة، ويطوف أهل الله في صحن الحرم.